يا صباح الخيرات. الحلقة دي بسجلها من بيروت في الأردن. هتكلم النهاردة في الحلقة دي من الفيديو عن كيف تتخلص من التوتر في 3 خطوات سريعة، وازاي توصل لحل حاسم وانك توصل للي انت عايزه. اول حاجة، حدد انت خايف من ايه. معظم الناس اللي عندهم تردد هم محددين، هم خايفين من حاجة وعاوزين يبعدوا عنها، وبالتالي لما اكون انا محدد شيء عايز ابعد عنه، اكيد طبيعي هيبقى قدامي 500 طريق، فانا مش هبقى عارف انا عايز اروح فين. يا ترى ده احسن ولا ده احسن ولا ده احسن؟ وبالتالي من هنا بينشأ التردد. اصحاب منهجية بعيدا عن هم اللي عندهم تردد. عارف، انا لما اكون محدد انا رايح فين، لو في نقطة معينة عايز ابعد عنها، فانا قدامي كل الطرق حوالين الدايرة اني ابعد. طيب بعدت عنها ورحت المكان تاني، بعد فترة هتلاقيك عايز تبعد عنه، بعدت. ممكن في يوم من الايام لما تركز انت عايز ايه، تطلع بقالك سنين بتبعد وبتجري في اتجاه مخالف للهدف اللي انت عايزه. يبقى اول خطوة عملية، حدد بدقة ايه اللي انت بتخاف منه او متضايق منه وعايز تخلص منه. خلاص، دي اول خطوة. تاني خطوة اكتبها في ورقة. تاني خطوة، اسأل نفسك كيف اخلص من هذا الحزن او من هذه الخوف. في تولز كتير وادوات كتير للتخلص من الحزن والخوف. احسنهم واقواهم ان انت عارف تهجم بقوة على الشيء ده. تهجم يعني ايه؟ اعتبره حصل خلاص. انا مثلا لو اديت مثال في العلاقات الزوجية، واحدة خايفة مثلا انها جوزي يعرف واحدة غيري، وهي مغمضة عينيكي، وتخيلي جوزك عرف واحدة غيرك عادي. شفت ايه ده؟ ازاي؟ معقولة؟ هو ده الرفض الداخلي ده في الغالب هو اللي بيخلي الاشياء تحصل. خدها قاعدة، كل ما كنت رافض شيء بتجذب مزيد منه في حياتك. كل ما حيدت المشاعر كل ما اختفى الشيء من حياتك. فاول حاجة، انا بدي مثال الان في العلاقات الزوجية، عادي خلاص اعرف واحدة تانية، انا هتصرف، هعرف اتعامل صح مع الموضوع، وهتعامل مع الموضوع بحكمة وبوعي عالي، فعقلك يستوعب الموضوع ده، فنقدر نوصل بسهولة للنتيجة اللي انا عايزها. هدي مثال تاني في العلاقات او في الاشياء المالية. مثلا واحد ممكن يقول انا ممكن اخسر كل فلوسي. غمض عينيك وشوف نفسك خسرت كل فلوسك عادي، ما عدتش لاقي حتى تجيب اكل عادي. ده قدرك يا رب، انا متقبل. وتقبلتها بهدوء معايا. هتلاقي نفسك بمنتهى القوة. الاول مشاعر بتطلع، سيبها تطلع، حس المشاعر، وبعدين حيد، يختفي هذا الخوف فورا. بعد كذا مرة لما عقلك يلقط ان الخوف انت بقيت عادي بالنسبة له، او الفكرة دي انت بقيت عادي بالنسبة لها، هيعتبرها عادي، ما عادش هيطلع مشاعر الخوف. يبقى اهجم على المخاوف، اهجم على الحزن. فلان مثلا مثلا قد يكون حالة وفاة حصلت من زمان وانت حزين، خلاص قول عادي، تقبلها. فلان مات، هو مات خلاص، انا متقبل يا رب، انا محايد، وكلنا هنموت. هو في الحقيقة اصلا مش مات، هو في الحقيقة خلص اختباره وسلم الورقة بتاعته والجسم بتاعه وطلع، وكلنا هنحصله عادي. هو سبقني وانا رايح له قريب، وتلاقيه بيبص عليا دلوقتي، يا عم بتعيط ليه يا عم؟ انا مستنيك، يلا تعالى كلنا هنيجي. فانا مركز وعامل حسابي لليوم اللي هقابله فيه يوم اللقاء. يبقى تاني خطوة، تعامل مع الخوف وتعامل مع الحزن. معرفتش، اسأل بقى متخصصين، يبقى هو ده الحاجة اللي هتنسف التوتر عندك او القلق. خد جلسة مع حد متخصص يعرف نوعية مخاوفك ايه، هيشيلها لك بمنتهى القوة، لان في ادوات كتير بتعمل الموضوع ده. تالت خطوة هي ايه؟ حدد بقى انت عايز تروح فين. اول ما تحدد انت عاوز تروح فين، هتعرف بالظبط ايه اللي انت تعمله بمنتهى الدقة. يعني لو واحد جاي بيقول لي انا متردد، انا لو سافرت امريكا اخد طيارة تنزل ترانزيت، ولا اخد طيارة وان واي مرة واحدة الى امريكا؟ انا متردد مش عارف. ببساطة هسأله، لو عايز تتفسح وتتعرف على حاجات جديدة ودولة جديدة وتروق فيها كده ومعاك وقت براحتك، خد ترانزيت لو حددت انت عايز ايه. لكن لو انت عندك مرتبط بميعاد محدد، مرتبط بتاريخ معين، عاوز توصل بمنتهى السرعة من غير اي تأخير، خلاص حددت، انت عارف انت تختار ايه. فانا لو سألته تحب توصل مرتاح وتنزل في دولة مثلا تتفسح فيها، ولا عاوز توصل اسرع، هو بمجرد ما هيحدد عرف هيختار ايه. واحد مش عارف اختار كلية كذا ولا ادخل كلية كذا،
لان هو خايف لما يلاقيش شغل، وخايف ما يعرفش يلاقي حاجة في المجتمع، ده هيخليك متردد. لكن لو قلت زي حالاتي مثلا، انا عايز افيد الناس وعاوز اتعرف ازاي بسهولة افيدهم من غير ما اضر نفسي، افيدهم وما اضرش، واخليهم دايما عندهم حماس وعندهم قوة، هتلاقي اوتوماتيك اخترت علم نفس. وهتلاقي نفسك طالما حددت الحاجة دي هتبقى ناجح فيها، وانسى الظروف. انا اذكر مرة كنت قاعد مع احد اولاد عمي، كان عندي مشاكل ولخبطة زمان، فبيقول لي يا اخي هو انت يعني هتعمل ايه بقى؟ ده انت اخرتك يا اما مرشد طلابي يا اما هتبقى مدرس. طبعا انا كان عليا ديون وكان عليا مبلغ كبير، مش قصدي ان انا احقر من مدرس او مرشد طلابي، بس هو بيتكلم ان المبلغ اللي هاخده لو انا مدرس او انا مرشد طلابي مش هيغطي الديون دي ابدا. هتحل مشاكلك ازاي؟ فقمت باصص له وقايل له انت بس مش فاهم فايدة علم النفس. علم النفس هو اهم واخطر علم في الوجود. راح باصص لي كده وقال لي ما هو باين، انا في التوقيت ده كان عندي مشاكل وعندي لخبطة. اول ما قال لي ما هو باين كان كأنه بيكب عليا مية ساقعة تلج، فوقني. ايه ده انا عندي معلومات في علم النفس بس ما بطبقش. ده انا بعرف ازاي انصح الناس لكن عمري ما طبقتها على نفسي. في التوقيت ده قلت له والله العظيم لهكون سبب في تغيير سمعة علم النفس في مصر وفي العالم العربي. وخدتها تحدي، وكنت ناوي. كان في الفترة دي الناس كلها بتتكسف من علم النفس، بيعتبروا علم النفس ياي وعيب، والإعلام كان مشوهه. من فضل الله سبحانه وتعالى كان أحد الأسباب إن الناس تحب السيكولوجي وتبقى بتيجي عادي وتروح يا جماعة ماما أنا رايح لدكتور علم نفس، بابا أنا رايح عادي، وبيقول لأصحابه عادي. من فضل الله كنت أحد الأسباب اللي تعمل ده في الوطن العربي لما حددت الهدف. أي إنسان بيحدد الهدف بتاعه الظروف كلها بتبقى تبعا ليك، مسخرة ليك. اللي مستني وخايف من الأشياء الظروف هي اللي هتمشيك وستعاني. يبقى الحل الحاسم للتعامل مع التردد: واحد، حدد انت خايف من ايه او ايه اللي مخوفك ومخليك قلقان، عايز تبعد عن ايه. اتنين، تعامل معاه، انسفه، معرفتش ارجع لحد متخصص. تلاتة، حدد انت عاوز تروح فين، عرفت ساعتها انت عايز ايه، يختفي التردد. اشوفك على خير. احمد عمار.